قادمة من زمن الأشياء الحقيقية. فن مو حقيقي حاليا. هدف فنان هسه المادة. كان اكو يعني رغبة باحتكار هذا الصوت؟ كانت اكو هيك افكار عند الملحنين؟ اي واحد يريد تنجح اغنيته ياخذ من محمد جواد اموري. منو اهم شخصية غنيتي قدام؟ الاذاعة والتلفزيون هي كانت ساندتنا يعني. حتى اغاني وطنية يمكن ما غنيت. يعطوهم 6 دفاتر و7 دفاتر، وانا واستاذ حميد التاريخ والاسم يعطونا الفتافيت. فنان حسام الرسام، هند نزار، ورائد ابو فتيان، شنو رايك بهاي اللجنة تقيم اصوات؟ الضابط ما يقدر يتزوج فنان. يعني تجربه طالب القرغولي ما اضافت شيء الى الاغنية العراقية؟ على درب الهوى ما مر، شفت من العذاب المر، توبا كان مرا به يمين احلف عليه واكثر.